السلام عليكم الإخوان، بونجور ا توس، مرحبا بكم مع جروب اون لي كينتي اللي كيكون معاكم في الموعد كل نهار بنهارو. جينا باش نشوفو الكينتي ديال غدا ان شاء الله جودي لو 24/12/2020 مع جروب اون لي كينتي في غينيون ان كورس دو فانسن 44,000 اورو في 2700 متر. قبل ما نبداو الكينتي ديالنا كما كتشوفو، مهم غادي ندويو على البارح. بالنسبه للبارح، بالنسبه للجروب فيب ديالي ديال الواتساب، راه بارطاجيت معكم اللعب في فيسبوك في جوج بونيس كات و بونيس تروا، يعني قدرت مع الكوطاج مع هادي باش نوظف دوك النوامر في اكس توتالات، مالغري ما كاينش الخلاص. بونيس كات كما كتشوفوا راه ما دارش شي حاجه، يلاه رجع لينا فلوسنا شي حاجه قليله اللي هي ربح. دونك نتوما بالنسبه لكم عطيتكم الطواكر ديال لاكورس، عطيتكم 5، عطيتكم 10 وعطيتكم 11 وعطيتكم الان اللي هو فافوري. بقى لي داك التروا ما حطيتوش، كون كان عندي كون شديت الكينتي انا راسي. مي كيبقى هذا هو القمر بنادم. داكشي علاش كيلعب داك الاكس توتالات، باش اي عاود جا كيقدر باش يتخلص يقاد لي باز ديالو. هادشي اللي كاين الاخوان بالنسبه. ولكن اللعب اللي يعطيك الطواكر راه بالنسبه اللي كيكون عنده الطوكر، يعني الناس اللي كيلعبوا كاملين كيعزلوا داك الطواكر اللي عاطي هذاك البرون سيكور وكيلعبوا بهم كما بغاو هما. يعني انا ما كنفرضش عليكم تلعبوا اللعب اللي كنحط انايا. دونك اون كومونس باغ لو نيميرو 1، سي اندر دو كونتري دو كونتر ديال الفيفين فيميل دو 7 ans ديفيري ا 4. لا ميزيك سانكيام دوزيام بروميي، هادشي كله في المونطي. مالكا دايره واحد دوزيام هنا فلاتلي و سانكيام. دونك هاد العود بالنسبه ليا انا في 2100 في لوطوستار نقدر نلعبو، 2700 نقتلو. سي مور لو نيميرو 1. et on commence par le numéro 2، c'est Mel Millionnaire. دونك ديفيري ا 4 ديال والان غيدي فرانك اوفري، عمرو ما دار فانسن، خاسر مع الطروا ومع الكنز ومع الدوز كما كتشوفوا. حيت انا قبل منكم عرفتي راه كندير واحد لي ديتاي كنضرب فيهم الصراحه تماره. والله شهاده عليه. كاينتي هكا كنديطاي وعاد كنجي نتوما نبدا معكم الفيديو باش ما يشدش لينا الوقت بزاف. الا جيت ندير لي ديتاي كله يكون في كل فيديو 3 4 السوايع وهكا، وكنقصروا علينا كياخد لينا 4 ساعات ولا ساعه ديال الخدمه. المهم كوميم كنقدروا ناخدو واحد 80% ديال اللعب، 85 حتى 90%، وبعض المرات 100% ديال اللعب كيكون عندنا الكينتي. دونك كما قلت لكم رقم جوج كيخسر مع 12 ومع 15 ومع 3. قبل ما نقتل لكم هذا رقم جوج كما كتشوفوا راني قتلته. قبل ما ندوزو الرقم 3، بغيت كلشي اللي كيتفرج دابا كليكي على لاطوش ابوني وداك الجرس باش يتوصل بالجديد ديما. هكا تقدروا تعاونوا القناه باش هي تعاونكم وتعطيكم اكثر. يعني نبقى نعطيكم واحد 85% ديال الجيمليات ديال الكينتي اللعيبات. كما وعدتكم قلت لكم توصل ل 1000 ابوني راه غنبقى ندور مع بنادم هكاش يجي ملي مسوق شي حاجه على قد المعرفه ديالي. دونك ما تبخلوش علينا بابوني، حيت كنشوف العدد ديال الناس اللي كيشوفوا اكثر من العدد اللي مابونيين. مالكا دوك اللي الناس اللي مابونيين راه اي فيديو كيدخلوا ليه وكيقدروا يستافدوا معنا. مي كنتمنى كلشي يتفاعل، طلع القناه باش تخدم معكم اكثر وتعطيكم اكثر وما تبقاش عكزانه عليكم، ما تبخل عليكم بوالو. Pour les étrangers, n'oubliez pas de cliquer sur la touche abonner et active l'alarme. Donc, on commence notre quintet par le numéro 3, c'est Melee de Burger de Ferry postérieur, femelle de 6 ans. La musique 5e, 6e, 2e, premier. هاد العود جاي براني يتضارب على الكورسة. دونك هاد العود هذا بالنسبة ليا
غناخدو في لاكوتي طوكار رابح الجوج، هو كيبقى كيغلب الجوج. غناخدو في لاكوتي اوتسايدر عندي كأول اوتسايدر مزيان على حساب لونطرينور ديالو، مالغري غدا هو ما غيمشي عندهم طوكار، مي بالنسبة للبرونوستيك ديالي كيبقى كاوتسايدر محترم. Et on commence notre quintet par le numéro 4, c'est Easy to Love Bleu. Donc هاد العودة هادا ديال موتير، اونترينور موتير الجوكي موتير كيدير المونطي. كنظن بان هاد العود جاي يوجد لشي كورسة ديال المونطي، حيت ميم ديفيريس كيبقى خاسر في الكروسة مع الخمسة و12. دونك غنقتل لو نيميرو 4 automatiquement. Et on commence par le numéro 5, c'est Elena de Quattro. Elena de Quattro de billard déféré à 4 فيميلة de 6 ans باقا صغيرة. دونك كنظن هادو كلهم فيميلات، هادي فيميل de 6 ans. لا ميزيك ديالها ديستونسي في الكورسة الاخرى هاد الخمسة. اي troisième quatrième زيرو ساتيام سانكيام كدير الفانسن كيما غادي تشوفو باري فانسن ديستونسات فيه. دونك كيبقى هاد الخمسة خاسر غير مع 12 بوحدو اللي هو سيدي، هاد الاخرى كان ديستانسا فيها، و غالب الرابعة اللي هو ايزي تو لوف، ديجا غالب تا سيدي. دونك هاد العود بالنسبة ليا كيبقى كأول فافوري غادي ناخدو هنا دوزيام لين le numéro 5. C'est un favori pour moi. Et on commence par le numéro 6. Le numéro 6 c'est إيفيغ مادريك. هاد العود على حساب الاسم العائلي ديالو بالنسبة ليا معروف، هاد لافامي مادريك كنعرفها، كان جا في واحد الكورسة طوكار، هي وقيلا غادي نلقاوها هنايا وكنت لعبتو فيها. هذا ما ادري الا عقلت، دونك ما كايناش هنايا، كانت قديمه شويه، دابا ولا كيمشي فافوري. ايفيك مدريد كان جاب فانسن في العشيه وجا كحل باقي عاقل عليه. هذيك كورسة فانسن ما كايناش هنا، دونك غدا غيمشي طوكار بالنسبه لهم، وبالنسبه لي انا غيمشي كواحد الاوتسايدر اللي هو زوين نقدر نعول عليه، ونقيدو لكم في لاكوتي اوتسايدر دو نيميرو 6. Et on commence notre quintet par le numéro 7, c'est Erado Lavador. واحد العود لي جاي تا هو كما كتشوفوا 0 ديستونسي 4 5 برومي دوزيام، كان مزيان من بعد ولا غير كيخربق. دونك عمرو ما دار فانسن، اول مره غادي يجي يدير فانسن. لي بري كيمشي فيهم تا هما صغار، دونك بالنسبه لي انا كيبقى هو كيغلب العشرة. دونك لا 7 لا 10 يمكن 7 تا هو غادي نقتلو. اي on commence notre quintet par le numéro 8, c'est Éternel Delo ديال كواغنارد. La musique c'est 0 4e 3e 1er 7e 3e déféré intérieur. هاد لو نيميرو 8 في لي كورس اللي دار هنا كان ديستانسا، الاخرين براني ديجا كيربح سيدي اللي هو رقم 12، يعني كتبتو هنايا سيدي، و خاسر مع ايفيك مادريك اللي عطيتكم اللي هو السيس. دونك هاد العود كيبقى ليا كواحد طويكير محترم غدا نقدر نلعبو. اول طوكار هنا لو نيميرو 8. Et on commence notre quintet par le numéro 9. Le numéro 9 c'est Cabalera. هاد العودة كانت معروفة ملي كانت صغيرة، دابا دارت 8 طون، بقات ديستونسي 0 ديستونسي 0. دونك ملي دخلت الحياة ديالها لقيتها كتخسر مع 7، عندها الكونتاكت مع 7. عفوا انا في رقم 9 دابا في كاباليرا. دونك ملي دخلت الحياة لقيتها هي خاسرة مع 11، يعني غالب ومغلوب.
غالبة ومغلوبة. بالنسبة لي انا غدا كتبقى ما عندهاش حد في هاد الكينتي. اي اون كومونس باغ لو نيميرو 10، سي ديان دي لويو. هاد ديان دي لويو ديال ماتيو ابريفارد غيدينيت ماتيو ابريفارد. فيميل دو 7 ans ديفيري ا 4. لا ميزيك 0 6ème ديستونسي في المونطي 6ème 5ème. دونك خاسر تا هو مع السبعة كما قلت لكم قبل قليل. كيبقى لا 7 لا 10 بالنسبة ليا. اي اون كومونس باغ لو نيميرو 11. لو نيميرو 11 سي كوميت دي فو ديفيري ا 4. L'entraîneur c'est les grosses femelles de 8 ans. La musique 0 ديستونسي 0 4ème 5ème ديستونسي 2ème. غدا يكحلوها ويجمعوا لهم هاد صحاب ديستونسي وهادي انا جالس نقتل فيهم. دونك بالنسبه لي انا كيبقى خاسر مع لو نيميرو 9. انا قاتلو. دونك ال11 هو اوتوماتيكمون غادي نقتلو. اي اون كومونس نوتر كينتي باغ لو نيميرو 12 سي سي دي. لونترينور جون ميشيل بازير. دونك هاد سي دي عاود راه معروف ومزيان. لا ميزيك دوزيام نافيام برومي تروازيام ماتش كان طراليه في هاديك النافيام. كان خسر فيها سيدي مع الخمسة والثمانية. هو كيربح الربعة وديجا رابح حتى الثمانية. دونك كيبقى كواحد الفافوري منافس ديال 5 هنايا. خدينا من بعد ما خدينا رقم 12 لو نيميرو 12. On commence notre quintet par le numéro 13 c'est إليس كابيري. عائلة بيري واحد العائلة اللي هي مزيانة ومعروفة. دي مونتويل نيت ديال مونتويل. لا ميزيك فيميلا دو 6 ans باقا صغيرة. دونك لا ميزيك 5ème 4ème 7ème 2ème ديستونسي اي 2ème. هاد دوسكي من لالين ديال هاد 13 جاي هنا كواحد العود براني ضارب علامة استفهام كبيرة كتبقى عليه. ما خاسر مع حتى شي واحد. هادو ديما كيجيبو منهم شي واحد ولا جوج. دونك غناخدو كدوزيام طوكار عندي هنايا لو نيميرو 13. بالنسبة ليا يبقى يتلعب. اي اون كومونس نوتر كينتي باغ لو نيميرو 14 سي دارلينغ لورين. بالنسبة لي هاد النيميرو 14 على حساب لونترينور ديريو ديفيري ا 4 فيميل دو 7 ans. لو ميم جوكي سي ديريو. بالنسبة ليا نقدر نغامر معاها مالغري كتخسر غير مع 12 بوحدو وناخدها هنا دوزيام لين كطوكار لي نخسر عليه 12 درهم منفوتاش. Et on commence par le numéro 15. Notre quintet par le numéro 15 c'est R Delios ديالها غير غيدالا غاديك. لا ميوزيك سي 3ème 0 4ème 2ème 3ème 2ème ديستونسي 0. دونك هاد ال15 كيبقى خاسر غير مع الدوز وكيغلب الرباعة ديال الدوز كلها. كيبقى كواحد الاوتسايدر لي فنان ومزيان ويقدر يكون معنا غدا في الكينتي. غنقيدو ليكم هنا le numéro 15. Et on commence notre quintet par le numéro 16 c'est Berens des loisirs ديال Fournier Gold. Déféré à 4 et détonner le Beller. Distancer les courses dernier. قبل منهم عنده 6ème 2ème 4ème. دونك هاد العود جاي تا هو كواحد العود لي براني مي كيجري في 25,000 اورو 44 ما دار فيها والو. كيبقى ليا كواحد العود اللي نقدر تا هو نتخلى عليه نوامر ديالنا. بالنسبه ليا لا باز دو كينتي دو دومان سي وي شوفو. دونك 12 5 في لا كوتي فافوري. لا كوتي اوتسايدر سي 3 6 15. لا كوتي توكار سي 8 13 14. بالنسبة للمغاربة لا باز دو كينتي ديال غدا 12 5 في جهة الفافوري. في جهة الاوتسايدر 3 6 15. في جهة توكار 8 13 14. Et pour ma base de quintet de 2 chevaux pour les étrangers c'est 12 5.
بالنسبة للناس اللي بغاوها بالعربية، جوج ارقام اللي كنعطيكها باز هما 12 5. شكرا ومرحبا بكم على التتبع. ما تنساوش ديروا الاعجاب بالقناة، وتكثروا من لي لايك والاعجابات والتفاعل. اللي باقي ما تابونا يتابونا معنا. شكرا، ميرسي الخوت، الله يعاونكم.